السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع القلوب لعمل فستان نسائي مميز جدا وسهل وبسيط في نفس الوقت. الفستان كله بيكون عبارة عن مجموعة من المربعات بنشبكها بطريقة معينة، هوريكم دلوقتي الرسم الهندسي ليه بحيث ان احنا نعرف ازاي بنشبك طبعا المربعات بتاعه الفستان بتاعنا. الفستان بتاعنا المربع هنشرحه مع بعض، وهنشرح كمان نص المربع، لان زي ما احنا شايفين الفستان بتاعنا من تحت بيكون فيه انصاف من المربع اللي احنا بنشتغله. زي ما احنا شايفين من فوق بيكون عندي 2 مربع من فوق من الناحيه دي ومن الجهه طبعا الظهر الفستان، وفي المنتصف بيكون عندي فيه مربع واحد، وبرضك في الخلف فيه واحد. يعني بصوا احنا نعتبر ان كده في وش والظهر، الوش والظهر بيكونوا الشكل ده. عندنا في البدايه 2، في النص في 1، بعد كده نرجع تاني 2، نرجع بعد منه 3، نرجع بعد كده 4، بعد كده ترجعي تعملي ال3، وبعد كده تعملي الانصاف اللي هي طبعا نص المربع زي ما هنشغله مع بعض. طريقة تكوين المربعات وتكوين الفستان احنا كده شفنا الرسم بتاعه اللي هو الهندسي اللي نقدر نركب المربعات بتاعتنا بيها. طيب تعالوا بقى نشوف ازاي هنقدر نشغل المربع دوت وطريقة تشبيكه، وازاي كمان نقدر نعمل النص مربع. اول حاجه طبعا عايزين نعرفها ان احنا ازاي نغير المقاس الخاص طبعا بالفستان. المربع اللي انا عاملاه دوت هيكون لمقاس سمول، يعني مقاس فستان سمول، لكن لو حابه تزودي حجم المربع او حجم الفستان هتزودي امتى؟ هتزودي في السطور اللي هي بتكون سطور الشبكه. يعني بعد ما نخلص السطر اللي هو بنكون فيه اخر جزء في القلب بتاعنا بنبتدي نعمل شبكه، كل سطر بيكون مكون من شبكه، وهنشوف طبعا في السطرين اللي بعد ما نخلص القلب هو دوت المكان اللي انا اقدر ازود فيه عدد السطور بتاعي قبل السطر الاخير، لان السطر الاخير هو اللي بكون فيه المربع بتاعي وهو اللي بشبك فيه الفستان. لكن في السطور اللي قبل كده اللي هي المكان اللي فيه الشبكه دي هو دوت المكان اللي يسمح لي طبعا او مسموح لي ان انا اقدر اوسع بيه حجم المربع، بحيث طبعا اعمل الفستان لاكتر من مقاس ممكن. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم، وعلى فكرة نفس حجم الإبرة تستخدميه مع أليس كوتون جولد أو أليس ديفا بلس، وممكن تشتغلي بيهم الفستان بتاعنا النهاردة. هنسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل دوت، داخل الحلقة بدخل هلف الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية، ونفس السمك على فكرة هو سمك أليس كوتون جولد. زي ما احنا شايفين كده عشان اكون مجموعة من السلاسل هنبتدي نكون 10 سلسلة. ازاي اكون السلسلة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بسيب ال9 سلاسل اللي احنا اشتغلناهم في الاخر دول واروح لاول واحدة اللي هي المكملة لل10 بتاعتي، بدخل فيها والف الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلق طرف خيط البداية بجيبه في ظهر السلاسل عشان ابتدي اشتغل فيه. ببتدي اكون داخل الدائرة بتاعتي 8 مجموعات، كل مجموعة مكونة من 3 غرزة عمود بلفة، والعمود اللي في المنتصف اللي هو رقم 2 بيكون فوقيه غرزة بيكوت مكونة من 3 سلسلة او 5 سلسلة على حسب حجم غرزة البيكوت اللي انت حباها. انا عندي هنا غرزة البيكوت دي مكونة من 3 سلسلة، اذا حباها اكبر واضخم هتخليها 5 سلسلة. طيب في البداية عشان نبتدي نكون بقى المجموعات ال8 بتوعنا نبتدي نرتفع 1 2 3، وهعتبره عمود بلفة، وهرتفع كمان بعد منه سلسلة، يبقى كده ابتديت ب4 سلاسل. تكوينهم عبارة عن عبارة عن ال3 سلاسل الاولى بعتبرها عمود بلفة، والسلسلة رقم 4 دي المسافة بين العمود دوت والعمود اللي هروح اشتغل. العمود الاول دوت هعتبره اخر عمود في المجموعة الاخيرة، يعني هشتغل بقى دلوقتي المجموعة الاولى بتاعتي، ده مش المجموعة الاولى، ده اخر عمود من المجموعة اللي هشتغلها في نهاية السطر، وهنشوف طبعا في النهاية. هدخل بقى داخل الفراغ بتاعي هنا بعد السلسلة رقم 4 دي اللي هي مسافة بين العمود ده والعمود اللي جاي، اشتغل 3 غرزة عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي الف الخيط واسحب واخرج، معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج من كده. اشتغلت اول عمود، هروح اشتغل كمان تاني عمود مع لفة واحدة، بقوا حلقتين، هدخل فراغي هسحب الخيط وهخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، اتبقوا حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم 1 2، يبقى كده خلصنا العمود رقم 2. اتفقنا مع بعض ان احنا المجموعة الواحدة فيها 3 عمود، احنا العمود اللي في المنتصف بيكون فوقيه غرزة بيكوت. بعد ما خلصت العمود برتفع 1 2 3 سلسلة، وده ارتفاع غرزة البيكوت، ممكن تزوديهم ل5. زي ما احنا شايفين بقى انا عندي حرف الفي او طبعا الضلعين الامامي والخلفي بتوع الغرزة الاخيرة اللي اشتغلناها. هاجي عند الحلقة الامامية او الضلع الامامي ده
والحلقة اللي في داخل جسم العمود اللي ظاهرة قدامي دي، شايفين؟ بصوا قبل ما ادخل عندي حلقة اهي في جسم العمود نفسه، وعندي حلقة فوقيه. بدخل الاول فوق في الحلقة الامامية، والحلقة اللي داخل جسم العمود نفسه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. اسحب الخيط واخرج منهم، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بالشكل دوت عملت غرزة البيكوت بتاعتي. هرجع اكون العمود رقم 3. بقى كده كوننا المجموعة رقم 1. هرجع اخد بعديهم سلسلة، وارجع تاني اكون مجموعة كمان مكونة من 3 عمود بلفة في العمود اللي في المنتصف غرزة بيكوت. كده 1 2 وفوق رقم 2 غرزة بيكوت 1 2 3. وباجي بعد ما عملت ال3 سلاسل ادخل فوق العمود في الحلقة الامامية وفي الحلقة اللي داخل جسم العمود نفسه. بعد كده اسحب الخيط من تحتهم من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة، واكمل العمود رقم 3. بعد كل مجموعة باخد سلسلة مسافة زي ما احنا شايفين كده. انا كونت 1 2، العمود دوت بيكمل لي اخر مجموعة عندي. بكمل بقى بنفس الطريقة اللي شرحناها مع بعض دي، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بعد المجموعة رقم 7. هنكمل بقى رقم 8، احنا عاملين منها عمود، هشتغل كمان عمودين كده 1 بس قبل واخدين السلسلة. 1 2 1 2 3 ونعمل غرزة البيكوت. والعمود بقى رقم 3 انا مش هعمله لان انا كده كده عاملاه في بداية السطر. هروح لتالت سلسلة ارتفاع 1 2 3، بدخل بالشكل ده وبقفل بغرزة منزلقة. انا مش هشتغل فوق الاعمدة لان كده كده انا عايزة كل مجموعة لوحدها. همشي بمنزلقة لغاية السلسلة اللي بعد العمود اللي هو المجموعة رقم 8 دي. انا كده في السلسلة اللي ما بين المجموعة الاخيرة والمجموعة الاولى هرتفع فوقيها كام؟ 1 2 3. ده كده عمود وبعد منه 6، يعني 9 يعني في النهاية المجموع كله 9، لكن 3 منهم بعتبرهم عمود، والستة هيكونوا مسافة ما بين العمود الاول والعمود التاني. 1 2 3 4 5 6. يبقى كله كام يا بنات؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 سلسلة. اول 3 ده عمود بلفة، الباقي 6 دول هيكونوا مسافة ما بين المكان ده والمكان اللي هروح اشتغل فيه. طيب هروح اشتغل فين؟ فوق السلسلة عمود بلفة 1، يعني بسيب ال3 عمود واروح فوق السلسلة بشتغل عمود بلفة 1. بيكون ده طبعا الشكل اللي المقصود. طيب ارجع تاني 6 سلسلة 1 2 3 4 5 6، واروح اشتغل فين؟ هنا فوق السلسلة عمود بلفة 1. 6 سلسلة 1 2 3 4 5 6. هلف الخيط على الإبرة، هسيب ال3 عمود واروح فوق السلسلة اللي ما بين كل مجموعتين واشغل عمود بلفة 1، وبكرر لغاية نهاية السطر بتاعي بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني في النهاية زي ما احنا شايفين. بعد اخر 6 سلسلة باجي بقى عند تالت سلسلة ارتفاع، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. بيكون ده طبعا الشكل بتاعي زي ما احنا شايفين. طيب احنا هنبتدي بقى في السطر الجاي نشتغل فوق السلاسل دي. همشي بمنزلقة لغاية السلاسل وابتدي ارتفع 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم اول عمود بلفة موجودة عندي في المجموعة دي. فوق كل سلاسل بنشتغل فيها بنشتغل 5 غرزة عمود بلفة. اشتغلنا كده 1، هكمل كمان 4 فوق السلاسل. 1 2 3 4 كده 1 2 3 4 5. بعد كل 5 غرزة عمود بلفة باخد 3 سلسلة مسافة 1 2 3، وهسيب العمود وهروح للسلاسل اللي بعدها اشتغل كمان 5 غرزة عمود بلفة من تحت السلاسل. 1 2 3 4 5.
بعد ما كملنا 5 باخد 3 سلسلة، 1 2 3، وارجع تاني 5 غرزة عمود فوق السلاسل اللي بعدها، 1 2 3 4 5. 3 سلسلة، 1 2 3، وبكرر بقى على مسافة السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع. في نهاية السطر بعد ما خلصت اخر 5 غرزة عمود واخدت 3 سلسلة مسافة، 1 2 3، في تالت سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. السطر الجديد ببتديه من نفس المكان اللي انا واقفة فيه، يعني فوق العمود الاول. السطر الجديد بنبتديه ازاي او بيكون تكوينه ايه؟ بيكون فوق العمود الاول من مجموعة الاعمدة الخمسة دول، اول عمود بشتغل فوقيه مرتين، واخر عمود بشتغل فوقيه مرتين، والتلاتة اللي في المنتصف بشتغل فوقيهم مرة واحدة بس. هرتفع 1 2 3 وبعتبره اول عمود في الفراغ الاول، ومرة كمان في نفس الفراغ هو بعمل انكريز تزايد، وبشغل عمود بلفة كمان في نفس الفراغ. بعد كده هشتغل عمود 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 2 عمود. ده تاني عمود عندي اهو، بشغل فوقيه عمود واحد، واللي بعده بصوا بنشتغل فين يا بنات؟ في الفراغ الصغير دوت اللي بيكون تحت حرف الفي، بيكون عندي ضلعين امامي وخلفي على الابره كده. واحد، العمود رقم 3 كمان واحد، كده 2 1 1 1 2، يعني بعمل تزايد انكريز في نفس الفراغ. 1 2. كده اصبح العدد معايا كام؟ تحت كان عندنا 5 زائد 1 على اليمين 1 على اليسار بقوا 7. هنرتفع كمان 3 سلسلة فوق الثلاث سلاسل، 1 2 3، واروح اكرر اللي انا عملته. اول عمود بشتغل فوقيه مرتين، واخر عمود بشتغل فوقيه مرتين، وده 1 1 1. كده اول واحد اشتغل فوقيه عمود وتاني في نفس الفراغ، 2 عمود اهو، ارجع اشتغل عمود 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 على الثلاث اعمدة اللي جايين، 1 واللي بعده 1 واللي بعده 1 واللي بعده 2 1 2. 3 سلسلة فوقيهم 3 سلسلة زيهم، 1 2 3، وبكرر دوت لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية السطر بتاعي. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده بيكون خلص السطر بتاعي. والسطر اللي جاي بنقفل دلوقتي بس السطر ده بعد 3 سلسلة، 1 2 3، في تالت سلسلة ارتفاع في العمود الاول بتاعي. في فوق نفس العمود برتفع من نفس المكان وبزود القلب بتاعي، برتفع 1 2 3. عارفين اللي عملناه في السطر اللي فات هو اللي بكرره في السطر دوت. اول غرزة بشتغل فوقيها مرتين، واخر غرزة بشتغل فوقيها مرتين، والخمسة اللي في المنتصف بشتغل فوقيهم غرزة واحدة بس فوق كل غرزة. طيب ارتفعت 3 سلسلة واعتبرتها اول عمود عندي في نفس الفراغ، هدخل تاني هو واشغل كمان غرزة من العمود بلف. يبقى كده اشتغلنا 2 فوق اول فراغ. تاني فراغ بشتغل فوقيه غرزة واحدة بس، واللي بعدها كده غرزة واحدة بس، دي كده رقم 2 3، واللي بعدها 4، واللي بعدها 5. يبقى 5 في المنتصف، يعني اول واحدة واخر واحدة، وفي عندنا 5 في المنتصف. اروح بقى للي في الاخيرة دي هشتغل فوقيها 2، يعني تزايد في نفس الفراغ، 1 تاني في نفس الفراغ كمان عمود بلف. بقى معانا العدد كام يا بنات؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ليه؟ لاننا زودنا عمود في البداية وعمود في النهاية. فوق الثلاث سلاسل 3 سلاسل بردك مش هنغير، 1 2 3. وارجع اكرر اول عمود فوقيه تزايد، اخر عمود فوقيه تزايد، يعني بشتغل فوقيه مرتين هنا ومرتين هنا، والخمسة اللي في المنتصف كل واحد فيهم عمود واحد بس فوقيه. اول عمود او 1 تاني في نفس الفراغ
اتنين، واللي بعده عمود، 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 عمود. 5 في المنتصف، كل واحد فيهم عمود واحد بس. الأخيرة 2 عمود بلفة، 1، تاني في نفس الفراغ 2، 3 سلسلة فوق ال3 سلاسل، 1 2 3، وبكرر على مدى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني. بكده بيكون جسم القلب نفسه خلص خلاص، فاضل الجزء العلوي من القلب، ونقفل القلب بتاعنا ونبتدي نعمل ايه الشبكة. لكن طبعا مش السطر الجاي هو بداية الشبكة، الشبكة بدايتها السطر ايه اللي بعد اللي احنا هنشتغله ده ان شاء الله. بعد ما خلصت 3 سلاسل بعد القلب خلاص عندنا 1 2 3 سلسلة، بدخل فيها وبقفل بغرزة منزلقة. هنا بتكون عندي بقى كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هرتفع فوق اول عمود 1 2 3، وهشتغل كمان معاه 4 اعمدة من الاعمدة اللي جاية، بس كلهم من فوق هيكونوا بحلقة واحدة بس. كده معايا على الابرة حلقة، بلف الخيط، بدخل بقى انا اول عمود خلاص اشتغلت فوقيه، مش هشتغل فوقيه تاني، هروح لتاني عمود كده، ده اول واحد، ده تاني واحد، بدخل اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج من حلقتين، وهخلي الحلقة الاخيرة دي مش هسحبها دلوقتي. هرجع تاني الف الخيط واروح لتالت عمود، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الاخيرة العمود اللي بعده. انا كده معايا كام بقى؟ 1 2 3. العمود اللي بعده بلف الخيط، بدخل الف الخيط واسحب واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الاخيرة. كده عندنا 1 2 3 4. بلف الخيط تاني وبدخل في رقم 5 والاخير، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الاخيرة. في البداية كده طبعا عشان احنا معانا سلاسل الارتفاع بتكون هي اول حلقة عندي، فبيكون عندي 5 حلقات، لكن الحلقات اللي جاية في كل القلوب اللي جاية هيكون عندي 6 حلقات، وهنعرف ليه طبعا. دلوقتي معايا 5 1 2 3 4 5، هلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. بعد ما عملت 5 هاخد 5 سلسلة، 2 3 4 5. هرجع تاني هاخد 5 غرزة عمود. طب هما 9، هتجيبي منين الخامس دوت يعني عشان تكملي 10؟ لا، ما مش هجيب حاجة ولا حاجة. العمود اللي احنا اشتغلنا فيه، العمود الاخير هنا ده، شايفين العمود اللي انا اشتغلت فيه الخامس ده، هو هشتغل فيه كمان عمود بلفة. هلف الخيط وهدخل تاني في نفس الفراغ اللي انا ارتفعت منه العمود الاخير، يعني بيكون مشترك معايا ما بين الجهتين. اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. كده بقى انا معايا الحلقه الاساسيه اللي كانت ماسكه لي السلاسل، والحلقه الاولى بتاعت العمود الاول اهو. هرجع اكمل العمود رقم 2، 3 4 5. اصبح معاكي كام كده حلقه على الابره؟ 1 2 3 4 5 6. 5 منهم اللي هم الاعمده الخمسه، والحلقه الاساسيه 6، يبقى ايه؟ هنلف الخيط ونخرج منهم كلهم مره واحده. طيب انا ما بين الجزء بتاع القلب من هنا والجزء بتاع القلب من هنا بشتغل 5 سلسله، لكن بعد منهم المكان اللي فوق ال3 سلاسل دول بشتغل 7 سلسله. 1 2 3 4 5 6 7. وهاجي بقى عند السلاسل ال3 بتوعي دول، بسيب اول واحده واخر واحده، وباجي في المنتصف هنا واعمل غرزه حشو، اسحب الخيط من تحتهم. بقى كده عندي حلقتين على الابره، هلف خيط واخرج منه. هرجع تاني عشان اروح اكمل بقى المجموعه اللي بعدها، هشتغل كمان 7 سلسله. 1 2 3 4 5 6 7. يعني قبل ما اعمل الحشو اخدت 7، وبعد ما عملت الحشو اخدت 7. هرجع الف الخيط بقى على الابره واخد اول 5 عمود بلفه مع بعض. 1 2 3 4 5. بقى معاكي 5 حلقات لل5 أعمدة، 1 2 3 4 5، والحلقة الأساسية 6. هلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. 5 سلسلة، 1 2 3 4
5. المكان اللي ما بين الجزء ده والجزء ده 5 سلسلة. اما المكان اللي هو في المنتصف عند السلاسل الثلاثة 7 وحشو و7. هرجع الف الخيط على الابرة. الفراغ الاخير اللي اشتغلت فيه اهو ده هو بشتغل فيه مرة كمان. اول عمود عندي من المجموعة اللي على اليسار 1 2 3 4 5 6 حلقات على الابرة بنلف الخيط ونخرج منهم كلهم مرة واحدة. خلص القلب بتاعي بشغل 7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7. للسلسلة رقم 2 بسيب واحدة بروح لرقم 2 وبشغل فوقيها غرزة حشو. 7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 واروح اكرر نفس اللي احنا عملناه طبعا في القلبين اللي فاتوا. بكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر بتاعنا بعد ما اشتغلت 7 سلسلة هروح بقى شايفين المكان اللي هو كان بيجمع لي رأس طبعا السلاسل دي اللي هي ال5 أعمدة مع بعض، أول 5 مع بعض بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. كده اكتمل السطر بتاعي. طيب انا عشان اشتغل لازم اشتغل من منتصف السلاسل هنا، فهمشي بمنزلقة فوق السلاسل بتاعتي لغاية ايه ما اشتغل من منتصفها. منزلقة منزلقة، وبعد كده هرتفع بقى سلسلة في المنتصف هنا وانزل من تحت السلاسل دي اشغل غرزة حشو، وهتكون دي البداية بتاعتي. هحط ماركر بس لاني في الفترة اللي جاية كلها هنبتدي نشتغل مجموعة سلاسل او شبكة. السطر ده بقى بداية السطور اللي بقول لكم عليها نقدر نزود مقاس المربع بتاعنا فيه. اني بفضل اشتغل بنفس الطريقة ونفس التكنيك اللي احنا هنشوفه دلوقتي في السطر دوت، المسافة او عدد السطور اللي انت حابة تزودي بيها حجم المربع بتاعك، وفي النهاية خالص بتشتغلي اخر سطر هنشتغله مع بعض. طيب ايه هي الطريقة؟ ان انا لما باجي اشتغل بشتغل ايه يا بنات؟ بشتغل 7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 عفوا بسم الله 6 7. بعد ما اشتغلت نعدهم تاني اكيد 1 2 3 4 5 6 7 مظبوط. هروح للسلاسل اللي بعدها. انا اشتغلت من نص السلاسل دي يا بنات وهقفل عندها بغرزة منزلقة برضه، يعني بعدها بصوا لما باجي للمكان ده هشتغل بقى هنا حشو وبعد كده 7 سلسلة واقفل هنا بغرزة منزلقة. طيب بعد كده بعد ما عملنا هنا حشو 7 سلسلة بروح للسلاسل اللي بعدها في المنتصف هنا بعد السلاسل بتاعتي 1 2 3 وفي رقم 4 بدخل او من تحت السلاسل مباشرة بدخل بعمل غرزة حشو. زي ما احنا شايفين ارجع 1 2 3 4 5 6 7 السلاسل اللي بعدها 1 2 3 في رقم 4 في المنتصف يعني بالظبط بعمل غرزة حشو 1 2 3 4 5 6 7. السطر بتاعي كله 7 سلسلة حشو في المنتصف 7 سلسلة حشو 7 سلسلة حشو لغاية ما بخلص الراوند بتاعي كله بوصل لمكان الماركر بتاعي. هكمل وارجع لكم. في النهاية احنا قفلنا هنا خلاص عشان نروح للمكان ده تاني 1 2 3 4 5 6 7 وبشيل الماركر المرة دي اهو، وفوق غرزة الحشو اللي اشتغلناها بقفل بغرزة منزلقة. طيب كالمعتاد هنروح بردك احنا اول مكان اقدر اشتغل فيه هو السلاسل اللي جاية على طول. همشي بمنزلقة لغاية منتصف السلاسل وافضل امشي بمنزلقة على السلاسل لغاية ما اوصل للسلسلة اللي في المنتصف. هنا انا في المنتصف هرتفع سلسلة وفي داخل نفس الفراغ هشغل غرزة حشو، وبتكون دي بداية السطر بتاعي. طيب عايزين نشوف حاجة هنا دلوقتي عند المكان. شايفين المكان اللي ما بين القلب ده والقلب ده هنا؟ انا عندي هنا اخر 3 سلاسل دول صح؟ فوقيهم في فراغين، الفراغ اللي فوق الفراغين ده هعتبره زاوية. خلاص يا بنات، يعني مرة هعتبره زاوية ومرة هشتغل عليه عادي. تعالوا نعتبره زاوية المرة دي ونروح نشتغل عليه زاوية. هرتفع
1 2 3 4 5 6 7. وطبعا السطر بتاعي كله بيكون 7 سلسلة، ما عدا بس فوق الزوايا بيكون 9 سلسلة. طيب احنا هنا اول ده فراغ، هنروح نشتغل لغاية ما اوصل للمكان ده عشان ابتدي اكون الزاوية. هسيب اول سلسلتين واروح لرقم 3، اعمل غرزة حشو، وارجع ارتفع بقى في المكان ده 9 سلسلة. واحد، المكان اللي هو فين يا بنات؟ الفراغ اللي فوق الفراغين اللي عند ايه 3 سلاسل اللي ما بين كل قلبين كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وهسيب سلسلة من تحت واروح للي بعدها اشغل غرزة حشو. انا كده كونت عندي اول زاوية من زوايا المربع. خلاص يا بنات، وده كان اول فراغ اشتغلته هنا قبل الزاوية. ارجع بعد كده هشتغل من المكان ده للمكان ده 7 سلسلة. يبقى ال9 سلسلة فين؟ فوق الزاوية، والزاوية دي المكان ده اشتغلت فوقيه مرتين لو ناخد بالنا. اشتغلت حشو 9 سلاسل حشو في نفس الفراغ هو بس بعديها بسلسلة. بعد كده هرجع ارتفع 7، وناخد بالنا ان كل السطر بيكون 7 ما عدا الزوايا. انا قررت اكتر من مرة، ويا رب تكونوا ايه فاهمين معايا، عشان خاطر ايه في بنات بتلخبط معايا في الاعداد وبيقولوا لي بتقولي كذا وبتقولي كذا. يا رب ايه تكون ايه قدرت اوصل المعلومة. 1 2 3 4 5 6 7، بس 7. وبعدين هروح فين؟ هروح بقى للسلسلة اللي في المنتصف هنا. مش لازم حتى تعدي 3 وبعد كده في رقم 4 تشتغل، لا، من تحت ممكن تدخلي وتسحبي الخيط وتخرجي، وبعد كده تعملي غرزة الحشو. 7 1 2 3 4 5 6 7. الفراغ اللي بعده برفع المنتصف كده وبشغل من تحته غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 7. وبنزل من المنتصف هنا وبعمل حشو. نعد كام فراغ يا بنات بعد الزاوية دي؟ كده زاوية هعد، لازم من الزاوية للزاوية يكون عندي 6 فراغات كده. 1 2 3، لسه فاضلي كمان 3. بشتغل 1 2 3 4 5 6 7. ونلاحظ حاجة، ان انا وانا شغالة عديت على مكان تاني اهو ما بين قلبين، صح؟ لكن المرة دي انا اشتغلته عادي، صح يا بنات؟ لان انا قلت لكم ان احنا عندنا 8 اماكن من دي او 8 زوايا. هخلي منهم 4 بس للزوايا اللي بشتغل فيه 9 سلسلة، والاربعة التانيين هيكونوا من ضمن الاعداد بتاعتي اللي بشتغلها عادي. يبقى المرة التانية دي اهي ما اشتغلتش فوقيها غير فراغ عادي. هروح بعد ال7 سلسلة بنزل فوق الفراغ ده بعمل حشو. بقى كده كام؟ كده دي الزاوية. نعد من بعدها 1 2 3 4. الفراغ اللي جاي 5 1 2 3 4 5 6 7. واشغل حشو. عندي اهو بقى، بصوا هنعمل 7 سلسلة ونروح للفراغ ده اللي هو ما بين القلبين اهو، في المنتصف ده اللي فوق فراغين، هو دوت اللي هشتغل فيه الزاوية التانية. طيب عشان نبتدي نعد بقى، بسيب الزاوية وبعد 1 2 3 4 5، ورقم 6 هي اللي هشتغلها دلوقتي. 1 2 3 4 5 6 7. وبروح فين بقى؟ في المكان اللي هعمل فيه الزاوية، الفراغ اللي بيكون فوق الفراغين اللي ما بين القلبين. هعد بقى 1 2 سلسلة، بروح لرقم 3 بشتغل غرزة حشو، وارجع ارتفع 9 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. من تحت في نفس الفراغ هسيب سلسلة واحدة واروح للي بعدها واشتغل ايه غرزة حشو كمان، ويبقى في النهاية سيبنا كمان سلسلتين. هرجع اكرر بنفس الطريقة اللي احنا عملناها. زي ما احنا شايفين كده احنا كونا ايه يا بنات؟ زاويتين اهي، الزاوية دي والزاوية دي، وما بينهم 6 فراغات. 1 2 3 4 5 6. في كل بقى الشكل بتاعي بكرر نفس الخطوات اللي احنا عملناها دي اهي. بصوا برتفع 7 سلسلة حشو 7 سلسلة حشو 7 سلسلة حشو، وده طبعا المكان اللي بسيبه زي ما قلت لكم 7 سلسلة حشو 7 سلسلة حشو. وبعد كده هبص الاقي نفس الفراغ اللي جاي ده هيكون هو الفراغ اللي فيه الزاوية، اللي هو الفراغ اللي بيكون فوق الفراغين اللي عند ايه 3 سلاسل. وبكرر بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بتاعنا بعد ما اخدت 7 سلسلة هشيل الماركر
وابتدي فوق غرزة الحشو بعمل غرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي هو اخر سطر بالنسبة لي، وهو السطر اللي انا بشبك فيه. لو انتوا هتزودوا بعد كده حجم المربع هتكرروا السطر اللي جاي بقى على مدى ارتفاعك للسطور اللي جايه كلها لغايه ما توصلي لحجم المربع المطلوب اللي انت حاباه، طبعا المقاس بتاعه. اما لو هتكملي بحجم المربع اللي احنا عملناه ده، هو السطر الاخير هو تكراره لمدى السطور، هو اللي بشبك فيه السطر الاخير بتاعي. يبقى همشي بقى بمنزلقه عشان ابتدي اشتغل من المكان اللي فوق السلاسل. عايزه طبعا السلسله اللي في المنتصف، وبرتفع سلسلة وبشغل غرزة حشو في نفس الفراغ، وبتكون هي دي ايه اول حاجة انا اشتغلتها في السطر ده. يبقى يا بنات لو هتحبي تكبري المربع، هو السطر اللي احنا بنشغله مع بعض ده هو اللي هتكرريه اكتر من سطر لغاية ما توصلي لحجم المربع اللي انت عاوزاه. ولو هتشبكي خلاص هو ده السطر بردك التشبيك اللي احنا بنشبك فيه. طيب انا هنا في وسط السلاسل دي عشان اروح للزاوية بتاعتي، ودي اول زاوية عندنا، هرتفع 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. الزاوية كده فيها 9. هشوف بقى عندي هنا كام. انا عايزة اسيب 1 2 واروح لرقم 3، اشغل حشو، ارجع 9 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، واسيب من تحت كام، 1 2 3، واروح للي بعدها اعمل غرزة حشو. زي ما احنا شايفين كده كونا الزاوية اللي في السطر ده. هرجع 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، وانزل من المنتصف هنا وغرزة حشو. في السطر ده عدد الفراغات بتاعتي هيكون كام؟ احنا السطر اللي فات كان عدد الفراغات بتاعتنا كام؟ نعد. انا عندي كده تحت دي الزاوية، وبعدها 1 2 3 4 5 6، لكن السطر ده بيزيد عندي فراغ كده 1، وبعد كده بعمل 7 سلسلة وحشو. ده الفراغ رقم 2، 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، حشو كده 1 2 3، 1 2 3 4 5 6 7، حشو. ده كده رقم 4، 1 2 3 4 5 6 7، رقم 5، 1 2 3 4 5 6 7، رقم 6. كده انا بقى عندي 6 فراغات، لكن لسه ما وصلتش للزاوية. 1 2 3 4 5 6 7، ودوت الفراغ عندي رقم 7. طيب هنعد بقى 1 2 وفي السلسلة رقم 3 حشو. بعد كده المفروض ارتفع 9 سلسلة، بس انا المرة دي هبتدي اشبك. يعني انا عملت الجهة دي كده طبيعي، يعني انا بكمل المربع بتاعي الاولاني كله زي ما احنا شايفين بالشكل ده. لكن لما باجي اشبك خلاص بقى هرتفع كام سلسلة؟ انا عندي 9. هرتفع 1 2 3 4، وهجيب المربع المقابل ليه. شوفوا هتشبكوا في اي اتجاه على حسب بقى ايه الشكل اللي احنا شفناه في بداية الفيديو. وبجيب السلاسل بتاعتي، بسحب السلسلة دي لفوق كده، وهاجي من تحت السلسلة اللي في المنتصف هنا بردك في الزاوية، بعد 1 2 3 4، وفي المنتصف رقم 5 دي بدخل فيها واسحب منها ايه الحلقة اللي عندي على الابرة. كده خلاص انا شبكت الزاوية دي مع الزاوية دي. هرتفع كمان بقى 4، 1 2 3 4 سلسلة، وهسيب من تحت 1 2 3، وهشبك في السلسلة اللي بعدها بغرزة حشو. انا كده اشتغلت طبيعي، لكن وانا شغالة طبيعي سحبت ايه الحلقة بتاعتي من المربع المقابل ليه. هرجع بعد كده عندي 7 سلسلة، المفروض بشتغل 7 سلسلة، يبقى 1 2 3، 3 سلاسل بس. وبجيب بقى المربع اللي في الخلف ده، اما ان انت تسحبيه بنفس الطريقة اللي فاتت، او تنزلي من نفس المكان اللي انت واقفة فيه كده من تحت السلاسل وتسحبي الخيط وتخرجي منه ومن الحلقة اللي عندك على الابرة. دي طريقة، والطريقة اللي احنا شفناها في البداية طريقة، بس طبعا انا افضل الطريقة الاولى، لان بصوا لو جيت عملت كده هيبان بقى الخيط الاورنج مع الخيط الاخضر بشكل يعني غريب شوية. لكن احنا الطريقة الاولى بتاعتنا ايه؟ اني بسحب الحلقة بتاعتي وباجي هنا من المربع التاني من تحت هنا، حتى هسحب الحلقة دي من تحتها بالشكل ده،
وبعد كده برتفع بقى بقية السلاسل بتاعتي التلاتة، 1 2 3. طيب انتي ارتفعتي 3 يا رندا وشبكتي ورجعتي ارتفعتي 3، مكان التشبيك دوت بعتبره غرزة، عشان كده ايه العدد بتاعي بيكون نفس العدد 7. هرجع هنا في الفراغ اللي بعده بعد ما كملت العدد بتاعي اعمل حشو زي ما احنا شايفين يا بنات اهو، الزاوية مع الزاوية والفراغات مع الفراغات، الشبكة بتاعتي مع الشبكة بتاعتي. 3 سلسلة، 1 2 3. هسحب الخيط كده وهاجي هنا في السلاسل بتاعتي في المنتصف اسحب الحلقة دي كمان من تحتها، و3 سلسلة كمان، 1 2 3. هروح للفراغ اللي المفروض اشتغل فيه فوق السلاسل واعمل غرزة حشو، 1 2 3. بسحب الخيط كده، بروح للفراغ اللي هشتغل فيه من الجهة المقابلة او من تحت كده، بسحب الخيط بتاعي وبشتغل 1 2 3، وبروح للفراغ اشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده لغاية ما بوصل للزاوية. وفي الزاوية زي ما احنا شفنا احنا اشتغلناها ازاي، ان انا برتفع نص العدد وبشبك بالطريقة دي زي ما احنا شايفين. طريقة نظيفة جدا جدا جدا، مفيش فيها اي يعني تداخل في الالوان بطريقة غريبة، مفيش فيها خيوط طبعا من هنا ولا من هنا، بطريقة ناعمة جدا وجميلة. دي طريقة التشبيك. طيب تعالوا بقى نروح نشوف هنشتغل نصف المربع ازاي، وطبعا بنشبك كل جهتين مربعين مع بعض زي ما احنا شايفين. ونروح دلوقتي نشتغل نص المربع عشان نكمل الفستان بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط وبلف الخيط حلقة على الهواء، وبدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج، بشد عقدة بداية من طرف الخيط. برتفع المرة دي بقى بدل ما كنا برتفع 10 سلسلة هرتفع 5 سلسلة، يعني بقسم المربع بتاعي نصين، 1 2 3 4 5. وهاجي عند اول سلسلة هدخل فيها وهقفلها بغرزة منزلقة. زي ما ارتفعت في المربع هرتفع في نص المربع، 1 2 3 4، وهعتبره معمود وسلسلة. بس العمود ده المرة دي مش هيكمل بحاجة، ده مجرد هيبقى عمود في الجهة دي وعمود في الجهة المقابلة. هرجع اكون مجموعة كده، 1 عمود، 2 وفوقيه بيكوت، 1 2 3، تالت عمود وسلسلة، والمجموعة رقم 2، 1 2 1 2 3 وبيكوت، والعمود رقم 3 من المجموعة 2، سلسلة، المجموعة رقم 3، 1 2 1 2 3 وغرزة بيكوت، والعمود الأخير. كده كونت 1 2 3 مجموعة سلسلة، والمجموعة الأخيرة معايا اهي رقم 4، 1 2 1 2 3 وبيكوت، العمود الأخير، سلسلة، وعمود بلفة 1. هرتفع عمود 3 سلسلة فوق العمود، 1 2 3، وهلف شغلي الناحية التانية، وهعتبر نفسي اشتغلت فوق العمود الأول ده عمود. هروح فوق السلسلة دي هشتغل عمود، بعد كده 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، واروح اشتغل عمود بلفة فوق السلسلة اللي بعدها، 1 2 3 4 5 6، واروح اشتغل سلسلة عمود بلفة فوق السلسلة، عفوا، 1 2 3 4 5 6، عمود بلفة فوق السلسلة. كده كونا 1 2 3، الفراغ الأخير جاي، 1 2 3 4 5 6، وهروح فوق السلسلة اللي هنا عندي أشغل عمود، وبعدها عمود فوق تالت سلسلة ارتفاع. وده العمود ده على فكرة بيكون هو بس ايه بداية السطر ونهاية السطر زي ما احنا شايفين. هرتفع 1 2 3،
وهمشي كمان سلسلة، لاني عايزة امشي لغاية فين يا بنات؟ ابتدي الشغل بتاعي من هنا، لكن انا لازم التزم ببداية المربع، نص المربع ونهايته. هروح بقى داخل السلاسل اشتغل 5 عمود، 1 2 3 4 5 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ارجع 3 سلسلة، 1 2 3 اللي بعدهم 5 عمود، 1 2 3 4 5 3 سلسلة 5 عمود، 3 سلسلة 5 عمود. هكمل وارجع لكم. في النهاية باخد سلسلة مسافة وبروح لتالت سلسلة، يعني بسيب العمود ده وبروح لتالت سلسلة ارتفاع وبعمل عمود بلفة 1 زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. بيبتدي يتكون معايا نص ايه المربع. 3 سلسلة 1 2 3، ودايما 3 سلسلة في البداية وفي النهاية عمود بلفة. بعد كده كمان سلسلة 4 كده، وهروح للعمود الاول اشتغل فوقيه مرتين والعمود الاخير مرتين، وطبعا الثلاث اعمدة اللي في المنتصف عمود واحد بس كده. 1 تاني في نفس الفراغ، 2 ارجع اللي بعده 1 اللي بعده 1 اللي بعده 1 والاخير مرتين. 1 2 3 سلسلة، 1 2 3، وارجع اكرر عمودين، عمود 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 عمودين، 3 سلسلة، وهكذا لغاية النهاية. في النهاية باخد سلسلة بعد الأعمدة، وبقى في ثالث سلسلة ارتفاع بشغل غرزة عمود بلفة 1. في النهاية باخد سلسلة وبروح لثالث سلسلة ارتفاع بشغل غرزة عمود بلفة 1. تاني هرجع ارتفاع 1 2 3 وبعتبره عمود وسلسلة بعده عشان بس تكون مسافة ما بين المكان ده والمكان اللي بشتغل فيه. وبكرر فوق العمود الاول مرتين، فوق العمود الاخر مرتين، والاعمده الخمسه اللي في المنتصف فوقيهم 5 زيهم، والسلاسل 3 فوقيها 3 سلاسل زيها بالظبط. 1 2 في نفس الفراغ، بعد كده 1 1 1 1 1 بكده يكونوا 5 فوقيهم 5 زيهم، والاخير بشتغل فوقيه مرتين. 1 2 3 سلاسل، 1 2 3، وبكرر دوت لغاية نهاية السطر. وفي نهاية السطر بشغل سلسلة بعد الأعمدة وعمود فوق تالت سلسلة ارتفاع. في بداية السطر اللي جاي بارتفاع 1 2 3 4 5 6، وهلف شغل الناحية التانية وهروح بقى اشتغل 5 غرزة عمود مع بعض. 1 2 3 4 5. نخرج من كل الحلقات. بعد كده اخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وارجع تاني اخد الخمسة بما فيهم او العمود اللي انا اشتغلت فيه الاخير. 1 2 3 4 5. 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. يا رب ما اكونش لخبطتكم معايا في الارقام يا بنات. 1 2 3 عندنا هنا بسيب اول واحدة واخر واحدة وباجي في المنتصف او من تحتها على طول بعمل غرزة حشو. هي محتاجة بس حفظ شوية في الارقام. 1 2 3 4 5 6 7، ونروح نكمل بقى بنفس الطريقة القلب دوت والقلب ده زي ما احنا شايفين. وفي النهاية هاخد 3 سلسلة بعد ما اخلص طبعا الخمسة عمود الاخيرة اللي هنا دول. باخد 3 سلسلة وفي تالت سلسلة ارتفاع بعمل عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. في النهاية اخدنا 3 سلسلة وعملنا عمود بلفة. هرتفع بقى المرة دي 1 2 3 4 5 6 7، والف شغل الناحية التانية وهروح للفراغ الاول وابتدي اشغل غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 7 وحشو. 1 2 3 4 5 6 7 وغرزة حشو.
وهكذا طبعا لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. في النهاية بعد اخر 7 غرزة سلسلة في ثالث سلسلة ارتفاع بطلع واعمل غرزة حشو. طيب السطر اللي جاي 1 2 3 4 5 6 7، وبروح فين؟ عند اول السلاسل بتاعتي دي في المنتصف هنا وبشغل غرزة حشو. هنشوف بقى عندنا دلوقتي احنا هيكون عندنا زاويتين، اول زاوية اهي وتاني زاوية بتكون هنا. خلاص يا بنات. طيب احنا لسه ما وصلناش لمكان الزاوية، يبقى 7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 وغرزة حشو. ده المكان اللي هعمل فيه الزاوية. عفوا قبل ما بروح باخد 7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7، وعندنا هنا دول 7 سلاسل. هعد 1 2 وفي رقم 3 بدخل واعمل حشو وارجع فوقيها هي 9 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 8 9، بسيب سلسلة وبروح للي بعدها وبشغل حشو، وبعد كده بكرر بقى 7 سلسلة حشو 7 سلسلة حشو لغاية ما بوصل لمكان الزاوية التانية. لسه فاضل لنا دي مكان الزاوية اهي، قبلها 7 سلسلة وبروح في تاني سلسلة تالت سلسلة عفوا واعمل حشو 9 سلسلة بسيب سلسلة وبروح للي بعدها في نفس الفراغ واعمل حشو، بعد كده 7 سلسلة تاني حشو 1 2 3 4 5 6 7 وحشو كمان 7. وعندنا هنا في البداية خالص عند اول سلسلة بعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده بتتكون معايا زاوية هنا والزاوية اهي زي ما احنا شايفين، وبتكون كده معايا نص المربع. نص المربع طبعا بيتحط في المكان ده بالطريقة دي طبعا، بس لما نيجي نشبك طبعا المكان اللي بيكون فيه زوايا مختلفة، لان هنا دول مشبوكين مع بعض فما فيش فيهم ايه المكان اللي بنشبك فيه. لكن شفنا مع بعض الصورة اللي بتوضح لنا طريقة تكوين المربعات وتركيبها جنب بعضها على اي اساس، وشفنا كمان ازاي بنشغل المربع، وشفنا كمان ازاي بنشغل نص المربع. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة. وعلى فكرة المربع بتاعنا النهاردة تقدري تشغلي منه شال مستطيل او تعملي منه كمان مفروشات، يعني تعملي منه مفرش للسرير او مفرش للسفرة او كوفية مربعات زي ما احنا شايفين، وحاجات كتير جدا كارديجان ممكن نعمل معاها حاجات كتير جدا. اتمنى ان فكرة الفيديو بتاعتي النهاردة تكون سهلة وبسيطة وما تكونوش اتلخبطتوا معايا في الاعداد يا بنات، واتمنى كمان ان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا انتوا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي وفكرة جديدة من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.